السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في تصحيح التمارين المتعلقة بدرس توازن الجسم خاضع لقوته. Le premier exercice, cocher là ou les bonnes réponses. Correct. Un solide soumis à deux forces est en équilibre si les forces de même direction ont même sens et même intensité, même sens et des intensités différentes, même intensité et des sens différentes. إذا هنا طلبوا منا أن جسم خاضع لقوتين فيكون في توازن إذا كان يعني بطبيعة الحال عنده لي فورس عندهم لي ميم دايركسيون، يعني عندهم نفس خط التأثير. واش غادي يكون عندهم نفس المنحى ونفس الشدة، نفس المنحى وشدتين مختلفتين، أم نفس الشدة ومنحيين مختلفين؟ إذا بطبيعة الحال فاش شفنا لي كونديسيون ديكيليبر قلنا pour qu'un corps soit en équilibre, il faut que les deux forces exercées sur ce corps ont la même droite d'action, la même intensité et des sens différents. إذا غادي نختاروا الجواب الصحيح هو الجواب الثالث. مزيان. Donc le solide S de poids négligeable est soumis à deux forces. Dans quel cas il est en équilibre؟ كذلك جسم S اللي عنده واحد الوزن مهمل سومي ا دو فورس، يعني خاضع لقوتين. في اي حاله هنايا غادي يكون عندنا الحاله الصحيحه. اذا هنا كنلاحظوا بان هاد القوتين عندهم نفس خط التاثير، نفس الشده، علاش؟ لان عندنا هاد لي فيكتور عندهم لا ميم لونغور، وكذلك لهم منحيين متعاكسين. اذا هذا صحيح. ثاني، هنا لدينا ان الجسم الصلب هاد القوه الخاضع لها الاولى ما عندها واحد المنحى وهذه منحى مختلف، نفس الشدة ولكن ما عندناش نفس خط التأثير. بالنسبة للحالة الثالثة نفس خط التأثير، منحيين متعاكسين ولكن ما كاينش نفس الشدة. إذا الحالة اللي صحيحة هي الحالة الأولى. إذا باش يكون عندنا واحد لو سوليد اي اون équilibre. Donc l'exercice 2, observer l'objet S et indiquer dans quel cas il peut être en équilibre. Justifier la réponse en utilisant la conjonction donc. إذا في هذه الحالة الأولى كنلاحظوا بأن هذا الجسم خاضع لهاد القوتين F1 و F2. إلا مشينا شفنا واش عندهم نفس خط التأثير، بطبيعة الحال هما عندهم منحيين متعاكسين. خط التأثير إلا خدينا مسطرة وشفنا هكذا غادي نلقاو بأنهم محمولين على نفس الخط، يعني عندهم نفس خط التأثير. كذلك الطول ديال هذا إلا حسبنا غادي نلقاو نفس الطول ديال هذا. إذا هذا الجسم هو خاضع لقوتين اللي كيطبق فيهم شروط ديال التوازن. إذا هذا الجسم في توازن اون ايكيليبر. إلا خدينا الجسم الثاني غادي نلقاو بأن هاد القوتين ما عندهمش نفس خط التأثير، وإذا اختل غير شرط واحد من شروط التوازن، داك الثلاثة نفس خط التأثير، نفس الشدة ومنحيين متعاكسين، إلا ما كانش عندنا غير واحد ما كيكونش ليكيليبر. بالنسبة للثالث إذا كنشوفوا بأن هذا الطول ديال هاد المتجهة أصغر من الطول ديال هاد المتجهة، وبالتالي هذا الجسم ما غاديش يكون فيه توازن. إلا خدينا الرابع كذلك هنا لدينا نفس المنحى ديال هاد القوتين، وبالتالي ما غاديش يكون ليكيليبر بالنسبة لهاد الحالة الرابعة. إذا إلا بغينا نجاوبوا على هاد السؤال ونستعملوا هاد لا كونجونكسيون دونك شنو غادي نستعملوا؟ غادي نقولوا بأن dans le cas 1 on observe que F1 et F2 exercés sur l'objet ont la même droite d'action, la même intensité et de sens opposés. Donc l'objet S est en équilibre. Voilà, بالنسبة l'exercice 3, vérifier les conditions d'équilibre. Un solide S est soumis aux actions exercées par deux fils tendus. Ces fils exercent sur le solide S une force F1 appliquée au point A et une force F2 appliquée au point B. Le solide S reste en équilibre، يعني هذا الجسم في توازن تحت تأثير واحد القوتين. القوة الأولى كيطبقها الخيط اللي متصل بالنقطة A، والقوة الثانية كيطبقها هذا الخيط اللي متصل بالنقطة B. وصلناهم بدينامومترين باش نشوفوا لي زانتونسيتي دي فورس. دونك كومبليتي لو طابلو بار لي كاركتيرستيك دي فورس. إذا هنا عندنا التمثيل ديال المتجهات وحنا غادي نخرجوا منه لي كاركتيرستيك دي دو فورس. يلا بالنسبة ل F1 كنلاحظوا هنايا عندنا F1 سي اون فورس دو كونتاكت لوكاليزي. دونك لو بوين دابليكاسيون كتكون هي لو بوين دو كونتاكت، النقطة ديال التماس ما بين هذا الخيط وهذا الجسم. إذا هي النقطة. إذا هنا غادي نكتبوا النقطة.
لا دروات داكسيون. لا دروات داكسيون اما كيكون بطبيعه الحال كاينين ثلاثه الحالات، اما غادي يكون افقي ولا كيكون عمودي ولا كيكون مائل. مائل يعني ماشي افقي ماشي عمودي. اذا كنشوفوا بان هذا الخط هو مائل دونك كنقولوا اما اوبليك ولا انكليني. دونك سي لا دروات اوبليك ولا لا دروات انكليني كي باس باغ ا، ولا نقولوا بكل بساطه لا دروات ا بي، لان لا دروات ا بي هو لا دروات داكسيون. لو سونس دو ا فيغ بالنسبه لهاد اف 1 دو ا فيغ لو دينامومتر دي 1، ولا نقولوا دو ا فيغ لا دروات. حنا هنا راه بالنسبه كيمشي لليمين. لانتونسيتي كنقراو هنايا شحال الشده. اذا كنشوفوا هاد الابره كتجه لجوج، وهنا كاينه ان، يعني نضربوا جوج في واحد ان اللي هي 2 نيوتن. اذا لانتونسيتي غادي تكون 2 نيوتن. لا فورس اف 2 هنا عندنا النقطه ديال التأثير، يعني لو بوين دابليكاسيون هي لو بوين بي. لا droite d'action c'est la même droite لأن هذا راه اون équilibre. دونك لا droite oblique qui passe par B ولا نقولو la droite AB. Le sens de B, de point B vers le dynamomètre D2 ou de B vers la gauche. هنا كيتجه لا gauche. Les intensités بطبيعة الحال خصنا نلقاو la même intensité اللي هي 2 نيوتن parce que cet corps est en équilibre. يعني إلا مشينا هنا راني كتبت التصحيح. Donc F1, le point d'application est A, la droite d'action c'est la droite oblique AB, le sens de A vers le dynamomètre D1. إذا أنا سميت هذاك D1. F2 c'est le point B, il y a le point d'application. La droite d'action c'est la droite oblique AB. Le sens de B vers le dynamomètre D2. وهنا les intensités كيكونوا بحال donc 2 نيوتن. هذا التمرين الثالث. بالنسبة لl'exercice 4. Déterminer les caractéristiques d'une force. إذا هنا غادي ناخدو واحد لو سوليد سومي ا دو فورس، عطاونا لي كاركتيرستيك ديال فورس وحنا غادي نقلبو على لي كاركتيرستيك ديال لوطخ فورس ساشون كو سو كور اي اون ايكيليبر. إذا هذا في توازن. دونك ان سوليد سومي ا دو فورس اي اون ايكيليبر. لون دي فورس اف ا بي اف ا est représentée sur le schéma ci-dessous à l'échelle 1 cm pour 2 نيوتن. إذا هذا هو التمثيل ديال القوة اف ا. حنا غادي نستعملو اذا هذا الجدول هذا دونك كومبليتي الطابلو بار لي كاركتيرستيك دو لا فورس اف بي. دونك لو بوين دابليكاسيون دو لا فورس اف بي غادي تكون هي لو بوين بي. لا دروات بما انهم في هذا الجسم في توازن اذا غيكون لو ميم دروات داكسيون دونك اوريزونتال سي لا دروات اوريزونتال. لو سونس بما انه كذلك في توازن شنو كيكون عندنا لو سونس اوبوزي. اذا غنديرو هذا لو سونس بحال هكا. اي لانتونسيتي بما انه كذلك في توازن لانتونسيتي غادي تكون 6 نيوتن بحال هذه ديال اف. لا ريبريزونطاسيون سور لو شيما غادي نشوفوا ليشيل هو 1 سنتيمتر بور 2 نيوتن. اذا هنا عندنا 6 نيوتن. اذا شحال غادي تكون الا استعملنا علاقه ثلاثيه باش نديروا لا ريبريزونطاسيون كنحولوها الى طول ديال المتجهه. اذا 1 سنتيمتر 2 نيوتن 6 نيوتن غادي تعطينا 3 سنتيمتر وهنا غادي نديرو 3 سنتيمتر. إذا هنا راني درت التمثيل ديال دونك بي اوريزونتال لو سونس كنلاحظوا بأنه مختلف ونفس الشدة. دونك بوغ لا ريبريزونطاسيون عندنا ليشيل 1 سنتيمتر 2 نيوتن إكس بي أنا سميتها هي الطول المتجهة دونك 1 سنتيمتر فوا 6 نيوتن سور 2 نيوتن. إذا كنديرو هادي في هادي وكنقسموها على هادي اللي مقابلة لداك الشيء اللي كنحسبوه. دونك 1 سنتيمتر فوا 6 نيوتن سور 2 نيوتن هي 3 سنتيمتر. وكنمشيو عندنا لو بوين دابليكاسيون هي بي. لا دروات اوريزونتال يعني هاد الميم دروات هذا. لو سونس اللي موراه 6 نيوتن هي 3 سنتيمتر بالنسبة لا لونغ دونك 3 سنتيمتر. Alors pour l'exercice 5 joue de tir à la corde يعني اللعبة ديال شد الحبل. Au Pays Basque le tir à la corde est l'épreuve reine des jeux de force. Les joueurs d'une équipe doivent tirer la corde afin d'entraîner les joueurs de l'autre équipe hors de leur camp. Au départ, un fanion suspendu au milieu de la corde se trouve juste au-dessus de la ligne de démarcation. L'équipe bleue exerce sur la corde la force FB sur C représentée ci-après. إذا هنا عندنا لا ريبريزونطاسيون ديال هذا الرسم. قالوا لنا بلي في لي بي باسك يعني بعض الدول كيكون عندهم هاد اللعبة ديال شد الحبل. لي جوار
دو لوتر ايكيب، يعني ديال واحد ليكيب فاش كيكون عندهم لا فورس كثر هما اللي كيغلبوا، يعني كيخرجوا هادو على لو شون ديالهم، لو كون ولا لو شون يعني الحقل ديالو. دونك ان فانيون هي واحد الرايه، هنا عندنا واحد الرايه بحال اللي كنديروا بها الديبار، كتكون سيسبوندي او ميليو دو لا كورد سو تروف جوست au-dessus de la ligne de démarcation. يعني هاد الرايه كتواجد مباشره فوق الخط ديال هاد لا ديموكراسي، يعني هاد الحدود هادي اللي مرسومه. اذا comparer cette force يعني هاد لا فورس FBC à celle exercée par l'équipe orange sur la corde. إذا شنو هي FBC؟ FBC هي la force exercée par l'équipe bleue sur par l'équipe bleue، يعني هذا هو l'équipe bleue sur la corde. حنا غادي نسميو FB sur C هو la force exercée par l'équipe orange sur la corde. إذا هذه هي la corde. Donc lorsque la fanion reste au-dessus de la ligne، فاش كتكون عندنا هاد لو فانيون مباشرة في الخط اللي كاين ما بيناتهم، إذا هنا غيكون عندنا التوازن. وفاش كيكون التوازن كيكونوا لي كاركتيرستيك دي دو فورس كنعرفوهم، عندهم لا ميم droite d'action، لا ميم intensité et des sens opposés. إذا إلا بغينا نقارنوهم غادي نقولوا لي دو فورس F B sur C et F O sur C ont la même droite d'action, la même intensité et des sens opposés. السؤال الثاني قالوا لنا lorsque le fanion se déplace vers le camp des oranges، يعني هاد لو فانيون فاش كيديبلاصا لعند هاد ليكيب هاد، اذا شكون اللي كتكون عنده بطبيعه الحال غادي يبقى عندهم لا ميم دغوات داكسيون دي سونس اوبوزي، يعني هادو كيجروا لهنا وهادو كيجروا لهنا، لكن بالنسبه لي زانتونسيتي ما غتبقاش ايكو. علاش؟ لان ما يبقاش هذا في ليكيليبر. اذا كيمشي لنا لهاد الجهه ديال هاد المنحى ديال هاد ليكيب هاد. اذا فاش كيمشي لنا المنحى ديال هاد ليكيب، اذا هادو هما اللي كيكونوا غالبين، اذا هما اللي عندهم انتونسيتي دو فورس بلي غوند. دونك الا بغينا نقارنوهم غادي نقولوا لا ميم droite d'action sens opposé et la force, l'intensité de la force exercée par l'équipe orange plus grande que l'intensité de la force exercée par l'équipe bleue. وفاش كنجيو نكتبوا لي زانتونسيتي ما كنكتبوش هنايا هاد العلامه، سيتان هنا غادي نعتبروا FB sur C c'est la force exercée par l'équipe bleue sur la corde. FO sur C c'est la force exercée par l'équipe orange sur la corde. Lorsque le fanion reste au-dessus، يعني هاد الفانيون كتبقى لنا فوق هاد الخط هذا au-dessus de la ligne، la corde se trouve à l'état d'équilibre، donc les deux forces sont égaux ont la même intensité. هنا ماشي كيكونوا متساويين بالنسبه لي فورس، يعني FA FP sur C ماشي كتساوي لنا FO sur C، ولكن لي زانتونسيتي ديالهم هما اللي كيتساويو. هنا ما خصناش نكتبوا F مثلا، إلا جينا نكتبو مثلا F B sur C égale à FO sur C، هنا راه خطأ. علاش؟ لأن إلا درنا لهم مثلا هاد المتجهات خطأ، لأن إلا كتبنا بهاد المتجهات شنو كيعني؟ عندهم لا ميم انتونسيتي، لا ميم droite d'action et les mêmes sens، وحنا في ليكيليبر ما كيكونش عندنا لو ميم سونس، إذا خصنا نكتبو هنا ناقص. لكن فاش كنكتبوا لي زانتونسيتي كيكون عندهم لا ميم انتونسيتي، يعني نكتبوا F B sur C égale à FO sur C. Le deuxième cas, lorsque le fanion se déplace vers le camp des oranges، يعني قلنا les oranges هما اللي غيغلبوا، la corde se déplace vers l'équipe des oranges، donc la force يعني l'intensité de la force FO sur C plus grande que l'intensité de la force FB sur C. Donc نكتبوا هكا des intensités ديال la force exercée par l'équipe orange sur la corde est plus grande que la force exercée par l'équipe bleue sur la corde. Alors l'exercice 6, mots croisés. Recopier et compléter la grille. إذا هنا عندنا لي مو كروازي، يعني كلمات متقاطعة، كل وحدة غادي نديروها في المكان ديالها. دونك هما هاد لا ليني هذا اللي فيه لا فراز 1 appareil servent à mesurer l'intensité d'une force، يعني واحد الجهاز اللي كيمكننا من قياس شدة قوة. شنو هو الجهاز اللي كنقيسو به شدة القوة؟ بطبيعة الحال راه حنا شفنا في الكور هو لو دينامومتر. إذا هنا غادي نكتبو دينامومتر. 2 elle modélise une action mécanique. قلنا une action mécanique est modélisée par une force. إذا هنا غادي نكتبو force. l'unité de mesure d'une force، يعني جهاز
ولا عفوا وحدة قياس شدة القوة. إذا الوحدة ديال شدة القوة هي لو نيوتن، هنا غادي نكتبو نيوتن. الرابع إيطا دان أوبجي سومي أ دو فورس إي ريست أو روبو. إذا واحد الجسم اللي خاضع لقوتين وكيبقى في سكون كيكون عنده ليطا ديالو هي ديال التوازن. إذا حالة توازن ليكيليبر. إذا هنا غادي نكتبو إكيليبر. غادي نلاحظو بأن هنا راهم ندارو واحد الخانة زايدة، يعني هنا راه واحد الخطأ، ما غاديش نزيدو حنا ديك الخانة، غادي نكتبو إكيليبر ونكملوها هنايا حيت لا فورس كاينة إغ هنايا. Exercice 7, équilibre d'un solide. Un solide S homogène se trouve en repos sur un plan horizontal et soumis à deux forces P et R représentées par la même échelle. عندنا واحد الجسم موضوع على واحد لو بلان هوريزونتال، على واحد المستوى أفقي، وغادي نديرو لي فورس اكزرسي سور سو كور، يعني دو فورس اللي هما بي اي ار. ار هو القوة المطبقة من طرف هذا المستوى على الجسم، بي هي القوة المطبقة من طرف الأرض على هذا الجسم. إذا هنا عندنا 4 ديال الحالات ديال لي ريبريزونطاسيون دي فورس. غنشوفو ليطا أ. إذا إلا خدينا ليطا أ غنشوفو بأن التمثيل ديال هاد المتجهتين أولا ما عندهمش لا ميم droite d'action. إذا هنا كنلاحظو بأنهم متباعدين، ما محمولينش على نفس الخط. كذلك كنشوفو بأن هاد الطول ديال هاد المتجهة أصغر من الطول ديال هاد المتجهة. إذا في ليكيليبر شنو كيكون عندنا؟ الطول ديال المتجهتين متساوي. إذا علاش؟ لأن عندهم لا ميم انتونسيتي دو فورس. كذلك بالنسبة للتمثيل، باش يمكن لينا نزيدو نعرفو في التمثيل ديال القوى لا ريبريزونطاسيون دي فورس. لا ريبريزونطاسيون دون فورس دو كونتاكت ريبارتي، يعني واحد القوة مطبقة من طرف واحد الجسم كيكون تماس ما بيناتهم، وكتكون عندنا تماس موزع. القوة ديال التماس موزع فين كتكون لو بوين دابليكاسيون؟ كتكون في لو بوين في لو سونتر دو لا سيرفاس دو كونتاكت. إذا داك المساحة ديال التماس كنشوفو المركز ديالها. إذا من هنا غادي ننطلقو بالنسبة لهاد القوة بي هي لا فورس اكزيرسي باغ لا تير، ودائما كنقولوا بان لا فورس اكزيرسي باغ لا تير هي فورس ا ديستونس. اذا هي قوه عن بعد، القوه مطبقه من طرف الارض هي عن بعد. وفي القوى عن بعد لو بوين دابليكاسيون نقطه التاثير كتكون هي النقطه ديال مركز ثقل الجسم، لو سونتر دو غرافيتي دو كور. اذا كنطلقوا من هنايا وكنديروا على حسب شده القوه. كذلك هنا كنلاحظوا بان عندهم منحيين مختلفين متعاكسين، عندهم نفس الشدة. إلا حسبنا الطول ديال ار مع الطول ديال بي غادي نلقاو بحال بحال، لكن ما محمولينش على نفس المستقيم. إذا ما عندهمش لا ميم دغوات داكسيون، دونك سي با اون ريبريزونطاسيون كوريكت. حتى هنايا غادي نلقاو بان شنو عندهم لا ميم سونس. إذا عندهم لا ميم سونس ماشي ريبريزونطاسيون اللي هي صحيحة. هنا لا جينا نحسبو من هاد لو بوين لتحت ومن هاد لو بوين لفوق، غادي نلقاو بان هاد القوتين هما متساويتين، عفوا غادي يكون عندهم نفس الشدة، عندهم منحيين متعاكسين وعندهم نفس خط التأثير، وبالتالي هذه هي لا بون représentation. Indiquer la situation qui donne une représentation correcte, et donc on a la situation D. Déterminer l'intensité de la force R, sachant que l'intensité du poids S est P égale à 5 newtons. Et là, مشينا وحسبنا الشدة ديال القوة R بحيث أن P هي 5 نيوتن، بما أن عندنا ليطا ديكيليبر. في ليطا ديكيليبر كيكونوا لي دو فورس عندهم لا ميم انتونسيتي، دونك R إيكال P إيكال 5 نيوتن بحال بحال. هنا لا ريبريزونطاسيون راه حنا شفنا هي T. On a l'intensité du poids S et P égale à 5 newtons. Ces deux forces ont la même intensité, alors l'intensité de la force R est 5 newtons.